الحمد لله مبلغ الراجي فوق مأموله، ومعطي السائل زيادة على مسؤوله، المنان على التائب بصفحه وقبوله. الحمد لله حمدا لا ينقضي أولاه ولا ينفد أخراه. الحمد لله الذي زينت بحمده الأفواه وخضعت لعظمته الجباه. الحمد لله حمدا يزكو جديده ولا يحصى عديده. الحمد لله وما نقضي بالحمد حقا، والشكر لله ولم يزل للشكر مستحقا. الحمد لله المالك للرقاب كلها رقا، كون الأشياء وأحكمها خلقا، وفتق السماء والأرض وكانتا رتقا، وقسم العباد فأسعد وأشقى. هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا. الحمد لله حمدا دائما لا ينفد أبدا. الحمد لله حمدا لا ينتهي مددا. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله خالق كل موجود ومفيض الخير والجود على كل قاص من خلقه ودان. الحمد لله على ما أسال من وابن الآلاء، وأزال من وبين اللأواء، وأسبل من جميل الغطاء، وأمال علينا من كفيل الإحسان.